السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو مفرش للسفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نشتغل مع بعض بمجموعة ألوان، ومفرشنا النهاردة أو وحدتنا النهاردة ممكن تكوني المفرش كله أو البطانية كلها بمجموعة ألوان مختلفة عن بعض تماما. هستخدم معاكم 4 ألوان للوحدة الواحدة، وهنا كمان كنت مستخدمة 4 ألوان زي ما احنا شايفين. السطر الأول بيكون بلون، والتاني بلون، والتالت بلون، وآخر سطرين بيكونوا بلون واحد بس. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية أول حاجة ببتدي أكونها بسم الله الرحمن الرحيم بتكون عبارة عن مجموعة سلاسل. ابتدي أكون 4 أو 5 سلسلة، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشد بقفل عقدة البداية. عشان ابتدي أشتغل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله، 1 ألف الخيط وأخرج منها، 2 3 4 عندي حلقة على الإبرة، بلف الخيط وأخرج منها. كده بيكون معايا 5 سلسلة. هسيب ال4 سلاسل الأخيرة وأروح لأول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الأمامية، أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. خيط البداية هتيجي معاكي في ظهر السلاسل وابتدي اشتغلي عليه عشان تخفيه معاكي وانت شغالة. ابتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، وهعتبرهم مجرد سنادة بس تسند لي الغرزة. وداخل الفراغ ببتدي أكون 12 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة. انك تلف الخيط على الإبرة مرة واحدة ده جاي من اسم العمود نفسه. بيكون معايا حلقتين، بدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج. معانا كده 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من. بعد كل عمود هاخد سلسلة مسافة، ارجع تاني اكون عمود بلفة تاني وسلسلة، وبكرر دوت لغاية ما يكون معايا 12 عمود، وبعد كل عمود سلسلة مسافة. في نهاية السطر بقى معايا 12 عمود، وما بين كل عمود وعمود سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وبعد اخر سلسلة اخدتها بروح لاول عمود اشتغلته وابتدي اقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اضيف اللون الجديد، بجيب اللون الجديد واقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، واطراف الخيوط كلها بسحبها معايا خلف الشغل وابتدي اشتغل عليها. همشي لغاية السلسلة بمنزلقة، لاني ما بشتغلش على الاعمدة، بشتغل فوق كل سلسلة بتقابلني. هرتفع سلسلتين وابتدي اشتغل فوق كل سلسلة غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة، غرزة فشارة منتفخة مكونة من 5 عمود. هبتدي اشتغل بسم الله، 1 2، الله اكبر الله اعظم والعز يدوم لله. نفصل للصلاة يا بنات ونرجع تاني. رجعت لكم تاني. دلوقتي بنكمل كده. اشتغلنا مع بعض عمود 2، بكمل كمان 3 في نفس الفراغ، 3 2 3 4 5. بعد ما اشتغلت ال5 عمود بسحب الخيط لفوق كده بالشكل ده، واول عمود عندي اشتغلته تحت حرف الفي لي بدخل واسحب تاني الحلقة اللي انا سبتها من تحت العمود الاول، وابتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، الف الخيط على الابرة، بسيب العمود ماليش علاقة بيه، لكن في الفراغ اللي فوق السلسلة هبتدي اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 5. خلصت ال5 اسحب الحلقة الاخيرة لفوق، وبعد كده في اول عمود اشتغلته بنزل تحت حرف الفي واسحب الحلقة الاخيرة منه، وارتفاع سلسلتين، 1 2، وابتدي فوق كل سلسلة ما بين كل عمودين اشتغل غرزة كن وبعديها سلسلتين. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقى معايا 12 غرزة بوب كورن او غرزة فشارة، وما بين كل غرزة وغرزة بيكون في سلسلتين مسافة. فوق اول غرزة ببتدي ادخل بقفل بغرزة منزلقة، وابتدي اضيف اللون الجديد.
بقفل عقدة بداية. الخيط الابيض خلاص دلوقتي اقدر اسيب منه 10 سنتي واقصه، وبإبرة التنظيف بنضفه ايه خلف الشغلة. لو مش محتاجة انك مش حابة انك تستخدمي إبرة التنظيف، انت مش محتاجة، احنا اشتغلنا عليه سطر كامل، فممكن خلاص تقصي ايه الخيط خالص. هبتدي انا كده اضفت لون جديد، همشي لغاية السلسلتين بغرزة منزلقة. كل اللي هسحبه معايا هو الخيط الجديد الاصفر اهو، الطرف الخيط الجديد مع الخيط الاورنج، ابتدي اشتغل عليه السطر ده كمان عشان هو كمان اثبته تحت السطر كله. 1 2 سلسلة، وداخل كل سلسلتين هبتدي اشتغل 4 عمود بلفة، مفيش اي سلاسل ما بينهم. ده 1 2 3 4. بروح للفراغ اللي بعده في سلسلتين، بسيب البوب كورن ما بشتغلش فيها، الف الخيط على الابره ومن فوق ما باخدش سلاسل مسافه. واروح للفراغ اللي بعده اشتغل كمان 4 عمود بلفه، وفي كل سلسلتين بشتغل 4 عمود بلفه. 1 2 3 4، وبكرر دوت لغايه ما اوصل لنهايه السطر. رجعت لكم تاني هنا في اخر مجموعة، اشتغلت 1 2 3، وفي اخر عمود هبتدي اشتغله هغير اللون للون جديد. بيكون عندي على الابرة حلقة، لفيت لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي بسحب الخيط وبخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين مش هسحبهم باللون الاصفر، هبتدي اجيب اللون اللي هو الاخير عندي، اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. وفي المرحلة دي هسحب بقى الخيطين اللبني الجديد والاصفر، الاورنج خلاص ببتدي اقصه، واروح لاول غرزة اشتغلتها، ومعايا كمان على الابرة الخيوط كلها اللي بسحبها معايا، واقفل بغرزة منزلقة. السطر ده ببتدي، بصوا يا بنات، هسيب، انا مش هسحب الخيوط دي اشتغل عليها دلوقتي، هسيب بقى الاصفر وهسيب اللبني دلوقتي. ليه؟ لان انا المفروض ان السطر ده بيكون سطر سلاسل، الخيوط دي هسحبها واشتغل عليها في السطر اللي جاي. تمام؟ يبقى من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة واحدة بس، ما بين كل 4 عمود و4 عمود هنلاقي ان في فراغ. تمام؟ هرجع، انا مش همشي بقى بمنزلقة كل المسافة دي، هرجع بايدي كده للفراغ اللي ما بين ال4 عمود الاخيرة والاولى، وانزل اسحب الخيط واخرج. بعد ما ارتفعت سلسلة طبعا كده معايا حلقتين، هلف خيط واخرج منه الشكل ده، اشتغلت غرزة حشو. هاخد فوق ال4 عمود 4 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4، هسيب ال4 عمود 1 2 3 4، واروح للفراغ اللي ما بينهم وبين ال4 الباقيين، انزل من تحت اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4، هنسيب ال4 دول كمان، واروح من تحت كده انزل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف خيط واخرج منهم، وبكده بكون شغلت غرزة حشو. السطر كله او الراوند بتاعي كله 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو 4 سلسلة حشو، والفراغ اللي بشتغل فيه الحشو بتكون ما بين كل 4 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي اخر السطر عندي اخر 4 سلاسل اشتغلتهم، هروح بقى فين؟ لاول غرزة حشو اشتغلتها، وفي المرحلة دي بقى هبتدي اسحب الخيوط اللي انا هشتغل عليها معايا على السطر. طيب يا رندا انت ليه ما سحبتيش؟ طب بس نقفل بمنزلقة الاول. ليه يا رندا ما سحبتيش الخيوط في السطر اللي فات؟ انا لو سحبت الخيوط يا بنات هتكون باينة تحت السلاسل في المكان ده، يعني ورا الاعمدة، وهيكون الشكل مش لطيف ومش هتكون شكلها حلو. لكن انا لما هسحب دلوقتي في السطر دوت، هسحب لاني هشتغل على كل السلاسل دي اللي فوق، هبتدي اشتغل عليها، ومعاها كمان هكون في داخل قلب الغرزة نفسها الخيوط اللي بسحبها، فبالتالي مش هيكون باين معايا في السطر ده ايه الشغل هنا. همشي بقى لغاية السلاسل الأربعة بمنزلقة، وارتفع سلسلتين، وابتدي. أنا عندي 12 فراغ، في فراغ منهم هشتغله زاوية، يعني هشتغل 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ اللي بيكون فيه زاوية. الفراغ العادي هيكون 6 فراغات، فراغات عادية، كل فراغ عادي هيكون فيه 4 عمود بلفة بس. تمام؟ يعني الزاوية بيكون فيها مرتين 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود في نفس الفراغ، أما الفراغ العادي بيكون فيه مرة واحدة مكونة من 4 عمود بلفة. نبتدي نكون زاوية، بسم الله، وده 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين لما كده انا اشتغلت على الخيوط هي خلاص اختفت معايا داخل الشغل، فمش باينالي تحت. سلسلتين او 3، 1 2
او 3 زي ما قلنا مع بعض، وبنشتغل تاني في نفس الفراغ 4 عمود. 1 2 3 4. ما بين كل فراغ وفراغ هاخد سلسلة واحدة بس مسافة. الفراغ اللي جاي ده احنا اشتغلنا هنا زاوية، يبقى اللي جاي عادي، اذا في 4 عمود بس. 1 2 3 4 سلسلة مسافة، وهنروح للفراغ اللي بعده. طيب احنا هنا كونا زاوية، ده فراغ عادي، يبقى هنا زاوية بعده فراغ عادي بعده زاوية بعده فراغ عادي، بحيث هيكون عندي 6 زوايا و6 فراغات عادية. طيب انا بكمل بقى بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين، ان الفراغ اللي جاي هيكون زاوية، بشتغل 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود واخد سلسلة مسافة، واللي بعده بشتغل فيه 4 عمود بس. ده انا لو بكمل الوحدة الاولى بكملها كلها بقى بنفس الطريقة دي، لكن لما بيكون انا عندي وحدات تانية وهبتدي اشبك فيها ببتدي اشتغل بنفس الطريقة اللي هنشوفها دلوقتي. هشتغل 4 عمود. 1 2 3 4. هنا بقى هنيجي للثلاث سلاسل اللي في الزاوية، هشتغل سلسلة واحدة بس، وهجيب الوحدة التانية اللي هبتدي اشبك فيها وشها لفوق، وانا هنزل من تحت هنا. خيطك اهم حاجة لفوق، من تحت الوحدة او من ظهر الوحدة هبتدي من عند السلاسل الثلاثة. انا اشتغلت هنا سلسلة واحدة بس، من عند السلاسل الثلاثة او من تحت السلسلة رقم 3 رقم 2 عفوا اللي في المنتصف، بنزل اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، هلف خيط واخرج منهم. يبقى كده انا ارتفعت السلسله، عملت حشو كانت بمثابه السلسله التانية، هرتفع السلسله التالتة زي ما احنا شايفين، وارجع تاني لنفس الزاويه هي اللي انا كنت شغاله فيها، اشتغل فيها كمان 4 عمود بلفه. 1 2 3 4. كنت باخد سلسله ما بين كل فراغ وفراغ، مش هاخد السلسله وهروح فين. انا طبعا اخر 4 عمود هيكونوا قصاد اخر 4 عمود من الزاويه اللي وراها، يبقى انا فين؟ عند مكان السلسله اللي هنا دي، ما بين الزاويه وما بين الاربعه عمود اللي بعدهم. بنزل من تحت السلسله، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف خيط واخرج منهم بغرزه حشو. ارجع هنا بقى، هروح بقى للفراغ بتاعي اكون الاربعه عمود اللي انا محتاجاهم. 1 2 3 4. كنا بناخد سلسله، مش هناخدها، هنروح ورا في السلسله اللي ورا، هنزل من تحتها اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف خيط واخرج منهم. كده بقى عندي فراغ من فوق بمثابه السلسله اللي المفروض كنت هشتغلها. تمام يا بنات؟ هرجع هنا دي زاويه، هشتغل 4 عمود. 1 2 3 4. 3 سلاسل، بشتغل سلسله واحده بس. 3 سلاسل في حاله ان انا مش بشبك، لكن لو بشبك بشتغل سلسله، وانزل من تحت السلاسل الثلاثه اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، الف خيط واخرج منهم بغرزه حشو، وهي هتكون بمثابه السلسله الثانيه. اخد السلسله الثالثه وارجع تاني للزاويه بتاعتي اشتغل فيها 4 عمود كمان. 1 2 3 4. لو عندي وحدات تانية هشبك فيها ابتدي ما ارتفعش السلسلة وابتدي اشتغل اشبك الاول، وبعد كده يا بنات، وبعد كده ابتدي اشتغل في الفراغ بتاعي. يعني انا ما بين كل وحدة ووحدة بشبك في كام فراغ؟ 1 2 3 4. ما بين كل الوحدات، كل وحدة بتتشبك او بتشترك مع الوحدة اللي قصادها في 4 اماكن. بعد كده ببتدي اخد بقى سلسلة، لاني ما عنديش وحدات هشبك فيها، فهاخد سلسلة وابتدي اشتغل 4 عمود بلفة بس. 1 2 3 4 سلسلة، وهكمل هنا زاوية، وبكرر بقى بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها دي زي ما احنا شايفين، بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية الوحدة. وفي نهاية الوحدة بقفل بمنزلقة في اول غرزة عمود بلفة ارتفعته، وبعد كده ببتدي اكمل كل الوحدات. مش هطول عليكم، هكمل بنفس الطريقة، لكن كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو او فكرتنا النهاردة. وبتشبكي اكبر كم ممكن من الالوان او الوحدات الملونة. اتمنى فيديو النهاردة او فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول اعجابكم. فضل الله يستمر. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.